إخوان المغاربة السلام عليكم. اش واقع في الجزائر؟ قولوا لي اش واقع في الجزائر، قولوا لي اش واقع في الجزائر. انا ما بغيتش نفهم والو. انا تقطع لهم الضوء في 16 ولايه. ما بغيتش نهضر سقط الاخبار والشتاء وداك الشيء واش الاخوان هضروا فيها. ما بقيتش داك الشيء، ما بغيتش نهضر. ولكن شويه بداو يجبدوا المغاربه، بداو كيمسحوا الموس في المغرب. المغرب هو السبب. هبال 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 هبل وتهبل. كيقولوا في الاعلام ديالهم راهم بعض المخربين المغاربه هما اللي داروا لنا هذا الشيء، هما اللي داروا خربوا بعض المحولات اللي كتكون بين الولايات. اذا ابتداء من اليوم فصاعدا ما تبقاوش تقولوا حنا قوه ضاربه، حنا قوه محوريه، حنا هما حكام افريقيا وشمال افريقيا، حنا هذه. ما تبقاوش تبجحوا. ملي المغرب وصل يدخل لكم من العمق الجزائري ويقطع الكهرباء على 16 ولايه، راه ماشي سهله، راه ماشي سهله، راه ماشي واحد المنطقه واحد الدائره واحد الحي، راه 16 ولايه، 16 ولايه. فهمت ولا لا؟ يعني ما تبقاوش تقولوا حنا قوه ضاربه. كتشعل عندكم العافيه، راه المغرب شعلنا العافيه. العافيه شاعله في العالم كامل. امريكا شاعله فيها العافيه، تركيا شاعله فيها، اسبانيا شاعله فيها، فرنسا شاعله فيها، المغرب شاعله فيها العافيه، تونس شاعله فيها العافيه، تركيا شاعله فيها العافيه، اليونان شاعله فيها العافيه. الجزائر لا، المروك. مصيبه مصيبه مصيبه. المسؤولين في الجزائر مصيبه. الشماعه ديما موجوده، الشماعه راه هو المروك. اي انتكاسه، اي فشل، المروك هو السبب. دابا بداو كيتهاجموا على المغرب، كيقول لك اسيدي راه المغرب هو اللي قطع لنا الكهرباء. اوتوماتيكمون رجع شويه اللور فاش ما بغيتوش تجدوا العقد ديال الانبوب المغرب العربي العابر على الاراضي المغربيه لاوروبا. ما بغيتوش تجدوا العقد. اش كتقولوا؟ خصوصا الذباب الجزائري والاعلام الجزائري. المغرب غيرجعوا باباه للحجر الحجري. المغرب غادي يرجع يضوي بالشمع. المغرب غيطيب بالحطب. المغرب غادي يبدا، لانكم قطعتوا داك الانبوب. والمغرب كان تياخذ رسوم العبور تقريبا حد 50 مليون دولار، وتقريبا ما عرفتش 200 واحد، ما عرفتش شحال من متر كيب كان تياخذ المغرب، شي حاجه بسيطه، وكانت كتمشي غير لانتاج الكهرباء. المغرب كان عنده بدائل، لانه كان متوقع، عارف المغرب ان الكونترا قرب التسالي، وكان موجد البدائل. لان هذوك المحطات ما كيمشي يخدموش غير بالغاز الطبيعي، تيخدموا حتى بالشاربون. اذا المغرب كان داير ستوك ديالو ديال الشاربون باش المحطات ديال توليد الكهرباء ما يحبسوش. لان المحطات ديال توليد الكهرباء راه كيخدموا بالغاز او بالشاربون، بالفحم الحجري. والمهم هما كانوا كيتسناو كيتمناو ويضحكوا علينا ويشوفونا المدن ضافيه والمصانع سدات، وهذه ما كاينش الكهرباء والتليفونات ما كنلقاوش باش نشارجيوهم الى اخره، وكان باغيين نتشفاو وبداو كيتشفاو. والحمد لله المغرب صدمهم. المحطات ما حبساتش، دازت امور بسلاسه، ودازت امور عاديه بخير وعلى خير، وما انقطعت لا والو. شوف دابا هادو بلد الغاز، بلد النفط، يعني بلد الطاقه الاحفوريه، يعني 16 ولايه تقطع عليهم الضوء. ماشي منطقه ولا دائره ولا واحد المنطقه، يعني راه 16 ولايه. عرفتي شنو هما؟ راه 16 ولايه، راه الجزائر العاصمه تقطع فيها الضوء. ناضو كيقول لك اسيدي راه مخربين مغاربه. امر كيفاش المغاربه يقدروا يدخلوا لك العمق الجزائري ويقطعوا دوك المحولات اللي كتكون ديال الكهرباء اللي كتكون تعطي الضوء بين الولايات؟ كيفاش يقدروا يقطعوا هذا الشيء هذا ويخربوا لكم هذا الشيء هذا؟ ما يمكنش. راه 16 ولايه، راه مسافات، راه كيفاش غيقدر المغرب يدير هذا الشيء؟ اذا المغرب اللي كيقدر يوصل لكم العمق ديالكم ويشعل العافيه في الحرائق ديال الغابات، وماشي مره وماشي جوج، ودابا نيت راه شعل عندكم العافيه. المغرب يقطع عليكم الضوء، المغرب يقطع عليكم الماء، المغرب سبب الندره ديال الحليب، المغرب سبب الازمه ديال البنان، المغرب سبب الازمه ديال العجلات، المغرب سبب الازمه ديال الرجال اللي ما كاينينش في الجزائر. كلشي كتلصقوا في المغرب. اذا كلشي كتمسحوا، الشماعه موجوده والاتهامات ساهله بالفم، كلشي ساهل. ديما تلصقوا في المغرب. الضعف ديالكم والاستهتار ديالكم وقله العقل ديالكم واي حاجه، راه المغرب الشماعه راه موجوده. ولكن اكتشفتوا امام العالم، العالم راه صافي راه عاقبكم. المغرب العالم راه عاقبكم. خاص تعرف علاش. راك اي دوله راه دايره التمثيليه ديالها دبلوماسيه في الجزائر.
وكيديروا تقارير. صحابي دابا الدول كيتصنتوا لتبون اش كيقول؟ راه كيتصنتوا ليه غير من باب الاستئناس، يعني من باب الاستئناس. الدول راه كتاخذ مصدر المعلومات من عند الدبلوماسيين اللي كاينين في ديك البلاد. دابا كنتكلموا على الجزائر مثلا، فرنسا ما تشدش المعلومه من عند تبون، غتشد من عند الدبلوماسيين. في الاقتصاد الجزائر كيفاش داير، السياحه كيفاش داير، القوانين كيفاش دايره، اي حاجه بغاو يعرفوها، الفلاحه كيفاش داير في الجزائر، كل شيء، اي حاجه عسكريا كيفاش داير، كل شيء كيكون المصدر ديال ديك الدوله. ديال فرنسا مثلا هما دوك الدبلوماسيه اللي كاين في الجزائر، هما تبون كيستانسوا به، كياخذوه، كيشوفوا الكذوب ديالو، كيتصنتوا ليه واش كيكذب ولا لا. اما هما كيتشوقوا في اي دوله. سويسرا كانت دايره السفاره ديالها تما، هذيك السفاره راهم كيديروا تقارير، واش يوميه ولا اسبوعيه، كيديروا تقارير وكيصيفطوها لبلادهم وكينوطيو ديك البلاد. عارفينكم كلكم، دول العالم كلهم عارفين ان الجزائر دوله مارقه بحال البوه، كل مره كتبدل اللون ديالها، فهمتي. والجزائر والنظام الجزائري خدا اكبر تصرفيقه في التاريخ، اكبر تصرفيقه في التاريخ. دول اخرى يحطوا السوارت، دول اخرى يحطوا الاستقاله ديالهم، دول اخرى يضربوا كمامر ما يبقاوش يشوفوهم، في دول اخرى كتحترم راسها. تصور شنو هي اكبر تصرفيقه خدا النظام الجزائري، شنو هي اكبر تصرفيقه خدا النظام؟ هو القرار ديال 27/97 اللي حفاو رجليهم باش يعارضوه وما يكونش، وكان الاعتراف بالصحراء المغربيه وتحت السياده المغربيه والحكم الذاتي الموسع تحت السياده المغربيه هو اللي غادي يكون هو الحل. هو صافي سالينا، ما بقاش شي حاجه اخرى من بعد الحكم مجلس الامن، ما بقى حتى شي حاجه. هذه الشرعيه الدوليه هي هذه. السلام عليكم. الصحراء المغربيه وهما كاملين 75 هما كينبحوا ويطبلوا ويزمروا ويخسروا الفلوس لا باش يقسموا المغرب. وهذه اكبر انتكاسه لهم النظام الجزائري، اكبر انتكاسه واكبر قمعه واكبر صفعه واكبر عقاب واكبر تصرفيق على الوجه ديال النظام الجزائري على الشنقريحه وفي جهه تبون. اكبر تصرفيق اخذوها واكبر صدمه واكبر توبيخ واكبر شوهه واكبر دلوا امام العالم، لان العالم كله عارف القضيه وعارف شكون اللي جاري مع المغرب وشكون اللي باغي يقسم المغرب، وعارفين كل شيء وعارفين القرار جا في مصلحه المغرب وضر اعداء الوحده الترابيه الجزائر والنظام الجزائري، والعالم كله كيتشفى وكيشوف. نكتفي بهذا القدر، الله اللي فيهم ما يكفيهم. نكتفي بهذا القدر. عاشت المملكه المغربيه، عاش شعب الابي. خليتكم راحه، نتلاقاو في المقطع القادم ان شاء الله. والصحراء مغربيه الى ان رث الله الارض ومن عليها. وابتداء من اليوم تبقاو تقولوا حنا قوه ضاربه، من المغرب كيقدر يوصل لكم العمق الجزائري، فما تبقاوش تقولوا حنا قوه ضاربه، انتم قوه هاربه. استودعكم الله. كان معكم اخوكم حميد، الله يعاونكم.